Coucou الغزالات، مع سعاد فاشن ما كاين عاد تبراع. انا تاني جوهره شي حاجة top، وهذاك الخيط الذهبي اللي فيها très soft، هادئ جدا. الناس اللي ما تيبغيوش داك التهبيل مشعشع، هذا هو الكلمة اللي كنقولوا دائما. على العموم مرحبا بكم، اللي احتاجت شي لوين وعشقاتو غنرسلوه لها حتى لباب الدار. الثمن 200 درهم، 3 مترو على متر و18، والتوصيل 50 درهم، جميع مدن المملكة. مرحبا بكم، بالصحة والراحة مسبقا. نخليكم تمتعوا العوينات بالتحف كيف ديما، كتجي شي حاجة ديال نخوه تحميرة الوجه. ايوا خليت لكم لهنا وراحة البال، والى اللقاء في فيديو جديد باذن الله تعالى.